يعني عسول، انت هسه بهذا الفيديو شنو كنت تحسين؟ اني لا عمي، غيري غيري، خاف غيري. هاي الاناناسة مو بس بيت سبونج بوب، هاي الاناناسة راح نقدر نسوي بيها تحدي الصيف اني وخالو. واني راح اتحدى عسوله بعصير الكرز. يلا خالو، شو منتظر؟ خلينا نسوي التحدي. بالبداية راح نحتاج اناناسة ومشروب الغازي من مزاج بنكهة البرتقال. وانا راح احتاج شوية كرز واكيد مشروب غازي من مزاج. وهسه راح اقطع الاناناسة. شحكي خالو؟ علينا نحكي. راح اقطع الاناناسة مربعات، glass ثلج بلوري، اناناس. هسه راح استخدم المشروب الغازي من مزاج بنكهة البرتقال. هسه نزين ال glass. والعصير مالتي راح اسويه بالكرز، وراح اقطع الكرز قطع صغيرة. وهسه راح نخلي الكرز بال glass. بسم الله. راح ندير الثلج فوق الكرز، وهذا هو الشكل النهائي لعصايرنا. انتم راح تقيمون الشكل واحنا راح نقيم الطعم. انا راح اقيم العصير مالت عسوله، وعسوله راح تقيم العصير مالتي. مال خالي. طعم مالته مشروب غازي، اناناس على برتقال. عود يعني شنو؟ عامل نفسك ميت. وش قولي؟ طيب. طيب، صراحة هو طيب. إيه. بس لو ما خال هذا الكرز، لأن الليمون وحده أطير أنا. والله؟ أقول والله، لأن ليمون و هيك أحسكم انتعاش. اخذت أنا عندي. اخذت حيفها مال ذاك الفيديو عود.